حسيتوني عروسه في السابع. هكا سيكا بنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بلي خير. اليوم جبت فيديو جديدة و ça se peut انها تكون طويلة على خاطر عندي برشا حاجات نحب نوريهم لكم، ومادام ملكه لمت شعرها معناها فما haul، فما برشا دبش، فما برشا حاجات، فما برشا انوثه فزيد حلوين. les informations الكل من غير ما نقول لكم كلهم تلقاهم في ال barre d'infos، وتلقاو زاده ميزاني وتلقاو زاده طولي. sinon يلا نبداو في الفيديو، يلا نبداو في الفيديو. donc اول article اللي نحب نحكي لكم عليه هي تحكي على روحها ولا لا، هي الغابة ذي تقتل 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 ولا ما تقتلش. j'adore j'adore j'adore، ما نحكي لكمش. donc انا خديتها في ال taille L، والحاجات اللي خديتهم هذوما اللي باش نوريهم لكم اليوم خديتهم على خاطر باش نروح لتونس. donc ما عندكمش فكرة قداش انا فرحانة ونزهز، اللي ما زهزتوش في عرسي نزهز فيه توا. خديت هكا des articles نحليهم وكل، قلت باش نبدا متفرهده فيهم وكل، منهم الغاب هذيا. قلت هكا عشويه عشي في بلاصة مذخمه، ماشي انا فرح يجم يمشي الفرح، ما عنديش malheureusement حتى عرس انا، يلا مش مشكل تنلصق في اي واحد مشي العرس. انا لبسه تحتها fond اللي تراو فيه هذايا لكحل، وهذا اللي يوصل للركبه لهنا راهو fond، وخديته زاده من Shein. ال fond هذايا خديته وحده، donc يتباع وحده ب9 دولار ولا حاجة كيما هكايا، وحسيت اللي هو حاجة obligatoire في اي glace نتاع اي طفله، وانا ما عنديش ال fond. هي روبه تجي قصيرة باش نوريكم على جنب، ما نعرفش كنت راهو في ال jupon اللي يجي مع الروبه ولا لا. شفتوا الطول نتاعو حسيته قصير شوية، و surtout ما يوتيليش ال morphologie نتاعي الطول هذاك. ماذا بيا ديما حاجة مع الركبة ولا حاجة اطول شوية توصل لهنا، منظرها يقتل. I'm so in love. Ensuite خديت ال robe portefeuille هذيا اللي عجبتني على الاخر vraiment، يعني Shein قاعدين يتحسنوا على الاخر على الاخر في qualité. بديت معاهم من الاول، يعني ذولي من اول ما بداو، ونشوف différence كبيرة ياسر ياسر في ال qualité نتاع القماشات ونتاع les coupes وكل. oh my god، اغزر امانك لل waist نتاعي تاعتي ياسر waist مزيان فيها. هذوما يتربطوا حسب انت طولك، كانك انت من فوق طويلة تنجم تربطها حسب الطول نتاعك. هذايا هو الظهر نتاعها تشوفوا فيه في ما نعرفش علاش حبيت نقول لكم في ال rétroviseur، تشوفوا فيه في المراية من تالي. donc الظهر نتاعها يجي لوطا، او انا لبست تحتها ال fond de robe. donc مروحة قميشها محليه، ال coupe نتاعها محليها. j'adore j'adore surtout هذوما هل النكت هذوما ياسر ياسر مزيانين توا للصيف، وال partie هذايا تحسها so extra. donc هذايا 5 sur 5 1000%. ماذا بيكم الروب هذوما خاطرهم ياسر باردين وياسر مروحين، ماذا بيكم تلبسوا تحتهم fond، راه ماهيش روبه باش تكبها وبعد تزرق فيها الشمس و حسيرو. يلا نتعديو لي من بعد. ensuite عندنا l'ensemble هذا اللي حسيته ياسر هكا تاع سبانيور. donc انا الحقيقة وقت ريتو في ال mannequin، plutôt على المانكان، ما خممتش اني نلبسو مع بعضه، قلت كل حاجة نلبسها وحد. ال partie الفوقانيه هذيا ياسر ياسر cute، اوزر الفازة اللي فيها لهنا، وجربتها مع ال fond noir اللي تشوفوا فيه هذايا. bien sûr انا كي باش نلبسهم ما نتصورش روحي باش نلبسهم مع ال fond هذايا، peut-être باش نلبسهم من غير مريول والا مع حاجة في نعرفش في ال blanc ولا في ال marron ولا اللي هو. Sinon لبستها وحدها مع ال fond ال noir، ما نحكي لكمش effet يقتل يقتل. donc كان عندك pencil skirt ولا عندك حاجة هكا محزوقه و you know what I mean، تلبس معاها هذيا تجي تفتق. sinon تنجم تلبسهم مع بعضهم هكايا. ما نعرفش علاش نتفكر معاه في اوائل 2000 هكاكا، يمكن اخر التسعينات، كنت تلبس ياسر style هذايا وكان ياسر يواتيها، وحتى صحابي كي يمشيو معايا الخدمة نتاع ما يقولوا لي واو محلاها. donc عجبني على الاخر l'ensemble هذايا، هو فيه ياسر mouvement. المريول هذايا portefeuille، donc يتربط من هنا ويتسكر من تالي. bien sûr انت تنجم تربطو على جنب ولا تربطو من قدام كيما تحب. ال partie هذايا ياسر flirty وياسر féminine وياسر عجبني ياسر ال mouvement، مع صبات في ال nude مع صبات. ensuite عندنا ال numéro هذايا، donc ال robe هذايا فيها les volants من هنا ياسر ياسر عجبتني، وفيها كعبه ديكولتي ما تحكيش، وفيها fente ما نحكي لكمش حاسيلو. donc هذاك علاش لبست تحتها ال fond. donc مزيانه على الاخر، قميشه خفيف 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 على الاخر، نتصور في الصيف هكا الايامات هكا اللي تقتل بالسخانه، مع sous-vêtement فاتح، مع ما نعرفش هكا jupon ولا حاجة تعدي روحك. هذه هي من تالي تتسكر بالسلسلة كلها، ويجي معاها الرباط هذايا تنجم تربطو من تالي ولا من قدام، يتنحى تنجم تنحيه complètement. عجبتني على الاخر على الاخر، qualité نتاعها محليها، تحسها. تحسوا القماش واقف ومحلين، نعرفش كيفاش نفسرهولكم. Ensuite عندنا الشميز هذيا، باهي تتفكروها الشميز هذيا اللي وريتها لكم وعذبت الجماهير، اكا اللي تقتل، الضوء ياسر جاهر فيها، تنحط لكم تصويره. هذايا حصيلو برشا سالتوني عليها. يبقى عملوا منها في ال noir يد طويلة، وعملوا منها في ال noir يد قصيره، وعملوا زادا الوان اخرين من هذايا مانيش متاكدة، توري rose و jaune حاجة كيما هكايا. Eh ben لالا زارا زادا عامله منهم الموديل هذايا، و bien sûr ما نحكيلكمش على الاسوام. Par contre هذايا سومها رخيصة على الاخر، اغزروا ما شابه. Bien sûr المريول الابيض باش نوريكم ديما les détails، هذاك مريول قال شمعون الصنعة ديما محطوط لهنا باش كي تبدا حاجة فيها des détails هكا نوريه لكم. ما نحكيوش حاسيلو على الفازة هذيك نتاعنا نحنا تتسكر بالسلسلة من فوق، الخدمة مزيانه على الاخر. Peut-être كان حاجة ما حبيتهاش هو ال col، حسيته tombant شوية، وانا تمنيت لو كان جي col هكا تاع الخميت. Sinon Shein I love you. Ensuite عندنا مريول ياسر ياسر حسيته original، لازم حديد، اما انا ولا حديد ما نسحب برشا، donc تنحدو كي باش نلبس، اما انتوما you're okay guys. Donc المريول هذايا من فوق قميش و t-shirt، donc يتجاب على الاخر، وال partie هذايا هكا القميش اللي يبدا نعرفش تحسو كالبالونه ولا كيفاش، donc يجي من تيلي اطول من قدام، ياسر cute، طول يدين ياسر محلي، حسيتو original على الاخر. تدخل كان تلبسو تنجم زاد تثنية هكايا تولي كيفاش هي عندك بحرية يا ريس. Donc تنجم تدورو هكايا، انت حره. انا خديته في ال M خاطر خفت يجيني صغير، اما نتصور كان جيت خديته في ال S يجيني محليه على الاخر. واخر حاجة خديتها من شيين هو المريول اللي يقتل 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 هذايا، وانا I'm so obsessed بال couleur هذايا dernièrement، خديت برشا حاجات surtout في الساقين زاده في ال style هذايا. Bien sûr broderie anglaise، ليدين فيهم الاستيك من هنا ويجيو قصار، كان يجيك بالصحة شوية ما ننصحكش بيه، والا ننصحك انه الاستيك تحاول انك تقصه على خاطر تحسه يخنق شوية، يتسكر بالفلسه من تيلي. فيه الفازات هذوما والخدمة هذه اللي déjà تشوفوا فيها بال fond الابيض. ومن عند سوفيل خديت الشركة اللي تقتل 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 هذيا، donc هذيا en argent sterling، وهذوما ال partie هذوما المذبين الكلهم في rose gold، ما نعرفش كان ظاهره ولا لي التصويره، ما حاولت نقرب لكم ال maximum. وهذوما des cristaux Swarovski، والشكل نتاعها classe classe روعه، عجبتني حسيلو اول ما ريتها في ال site دخت قلت توا عاد تونس وفازيت ان شاء الله ما ياخذوهاليش من رقبتي. اما قلت واحد يدل روحه شوية بالحاجات هذوما. وخديت زاده من عندهم ال bague هذيا، صورتها باش تكون اكبر بياسر من هكايا، اما bon مانيش déçue جملة، عجبني الكبر نتاعها وداير ساير بها، الكلهم des cristaux Swarovski، و bien sûr في l'argent sterling، donc تعمل بها اللي تحب، تدوش تعمل اللي تحب، ما يتبدلش لا لونها لا يتبدل حتى شيء. من عندهم زاده خديت زوز خواتم هذوما يتباعوا مع بعضهم، يظهر لي الاثنين ب 36 حاجة كيما هكايا. Donc هو كيما تشوفوا هو نفس ال modèle، juste واحد افين شوية من الاخر، وهذا خديته ليا انا، والصغير هذاك خديته المهجه اختي، وهكا كاينها العباد اللي تحبوهم يبداو عندكم نفس ال bijoux انتم وياهم. وفيه تصويره متاع قلب ينبض، donc حسيته ياسر ياسر cadeau sentimental المهجه اختي، وفرحانه على الاخر اللي باش نعطيها خاتم تقعد لنا كل ما تغسل الصباح تذكرني، مش معناها هي نسيتني وما هوكا you know what I mean. من عندهم زاده خديت الموديل هذايا نتاع ال boucles d'oreilles اللي حسيته يقتل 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 يقتل. Donc فما الكريستال لهنا ديما من Swarovski، وفما النجمة هذيا، والموديل هذايا باش نوريه لكم توا كيفاش يتعمل، على خاطر تنجموا تلبسوا النجمة هذيا وحدها والا بالكعبوره هذيا، اما يحب لكم 100 سنة باش تركبوهم. انا الحقيقة déjà تشوفوا في وذني حمرت على خاطر قعدت 100 سنة ونركب فيهم، باش نوريكم كيفاش بالضبط. Donc هذايا هو الموديل، كانكم intéressés بال vernis اللي عملته نحط لكم ال référence في ال barre d'infos. عندك النجمة لهنا وعندك كعبه الكريستال لهنا ياسر ما شابه، اغزروا قداش تلم الضوء، j'adore. وهذيا هي كيفاش من تالي، donc انتي تجي تجبد ال partie هذيك اللي كاينك تلبس البلوطه عادية، كي تجبدها تولي تنجم تجبد ال partie هذيا، voilà هاكا ريتوها كيفاش. اول حاجة خدتها من زافول هي ال robe ال portefeuille هذيا، نعرف لينا كثرت ياسر من ال portefeuille، اما في السخانه ماذا بيك حاجة تلوحها كيما الجلباب، كيما ماذا بيك ما تقعدش تلوج على جين شنو باش تنسق له وكل. Donc des robes كيما هكايا تحسها حاجة pratique، et surtout اللي هما قماشهم ياسر ياسر خفيف. ال partie هذيا هي ال fond، شفتوا قداش ال fond vraiment عاوني على ال haul هذايا، لازمك تشري fond. موجودين في الفريب. اشري في ال blanc وفي البيج وفي ال noir على خاطر باش تسحق لهم على الاخر. وماذا بيا نقول الكلام هذايا روحي، اما راني مروحة على الفريب في تونس. donc ياسر ياسر محليه الكتف كيفاش عاملينه، تحسوا محتشم و même temps sexy على الاخر. الفازة القداميه هذيك كيفاش يجموا يكونوا الساقين عريانين، ومن تالي يجي اطول ياسر ياسر محليها. وهذيا هي من تالي، وما غير ما نحكي لكم قداش عجبني ال mouvement. الصباط كسر لي ساقيا اليوم، mais ال mouvement ياسر ياسر عجبني. والغوب هذيا de qualité عجبتني على الاخر، كيما اي غوب تلقاها في H&M ولا تلقاها في Zara ولا تلقاها في من شوين، top de chez top. من عندهم زيدا خديت ال cache-maillot هذايا اللي عجبني على الاخر على الاخر، surtout اللي هو ما يلصقش في البدن، نجم تلبسها حتى في الدار خاطر قماشها كالمروح، ما نعرفش شنو يسميوه هذايا، اما كان يبدا transparent وتعملها ceinture هكا وتلبسها في الدار، فيها les fentes على جناب، نتصور مع ceinture هكا، نعرف ceinture كبيرة ولا حاجة هكا تربط، تجي ياسر ياسر محليها. والمايو اللي حبيت ناخذ المرة هذايا، هذايا هو لو فيه les flamants وكل، ياسر عجبني، la qualité تفتق على الاخر، اما les tailles ما همش accurate حتى طرف. donc انا خديته في ال L سفينة نوح، اغزر قدك بابور، يدخل مني 3 ولا 4. qualité طيارة، الموديل محليه وكل، يجي taille haute، يجي فوق السرة هكايا، وفيه ال ruffles هذوما على الجناب، ما همش des flamants حقا، شو اسمهم اكل يحرقوا حريقة، voilà نسخبلهم des flamants انا اول ما جاوني. لونه محليه، موديله محليه، اما امانك اغزروا ما كبروا. ensuite عندنا الروبة ذي ما عجبتنيش، ما تحكي لي حتى حكي اصير روحي هكا طماطم. ماني صدقتكم عرفت يا مش كانك تقتل في الروج، يا ممكن تقتل في الروج، ريت الروج قلت يلا نعطيهم روج جديد في ال rouge، no اما اصفر. كنت نخمم باش نرضي الجماهير، اما يا جماهير no no no، تحس ناقصيني هكا شوية عليلش وشابو ولا ليه، ما عجبتنيش. مستقية قداش منفوخين، الصبر يا رب. القميش نتاعها ما عجبنيش، ال coupe نتاعها ماهيش خايبة، coupe portefeuille اللي تويتي للناس اللي morphologie نتاعهم كيفي انا، اما هكا سيكا no thank you very much. ensuite عندنا l'ensemble هذايا اللي يجي مع بعضه. donc ال jupe، الحقيقة ما نكذبش عليكم، ال jupe القماش نتاعها ما فهمتوش، تحسوا القماش تحسوا مصنوع من البلاستيك ولا كيفاش، نعرفش كيفاش نفسره لكم القماش، لكن قماش يقف وقماش يبرد على الاخر. donc فما الحاجات الباهيه والحاجات الخايبة اللي فيه، باش نلبسو ولا لا؟ اكيد باش نلبسو في الصيف. لبسه تحته ال fond transparent على الاخر على الاخر، déjà ما نعرفش كي تنجموا تشوفوا هكا ولا لا، اما transparent على الاخر. donc لازمك fond، ويجي معاه ال top هذايا يجي بال nœud هكا، حسيته ياسر cute. اما انا كيما قلت لكم مانيش interested باش اني ننسق مع بعضه، وهذايا الحقيقة ما نتصورش روحي باش نلبسه على خاطر ظهر لي ما يغطي حتى شيء. sinon وقت اللي شفت في ال site عجبني على الاخر ال jupe، وقلت why not اني ناخذه. الطريقة فهمت علاش مستعملين القماش هذا، يحبوه يقف كل like ballon يعني هكا يبدا منفوخ وكل. عجبني على الاخر، ما عندي حتى شيء باش نقولوا فيه à part انه بارد على الاخر، وهذاك على شنو نلوج انا في الصيف. من عندهم زاده خذيت ال jupe هذايا، سامحوني ناحية ال talon جاتني في ساقيه. ال jupe هذايا اول ما جاتني ما عجبتنيش حقيقة نتاع ربي، قلت شنو هي هذيا، حسيت كي خرجت من ال sachet ما عجبتنيش، لكن بعد كي قصتها حسيتها ياسر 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 محليها. لبست شلايكه البيضة كي قلت نلصق شوية مع المريول هذه ياسر محليها، تجي taille haute كيما هكايا وتجيب les boutons من قدام، مرتاحة على الاخر نتاع نهار يقتل بالسخانه وانت ماشية لل marché ولا ماشية هكا عندك قضيات وما تحبش تبدا تكب في الدبش على بعضه. مريول تيشيرت كيما هكايا في ال noir في ال blanc في اي couleur تمشي مع في ال jaune زاد نصور يمشي ياسر مع الالوان هذوما. شلايكه مرتاحة كيما هكايا، قفيفه نتصورك you're good to go، تخرج تقضي قضيتك in style. ensuite يا جماعة عندنا الروبه هذيا اللي في كل site ندخل له باش نختار حاجات يقعدوا يجبدوها لي في recommendations. شو معناها recommendations؟ معناها انت من style نتاع الحاجات اللي تاخذهم ولا تكمنديهم ولا اللي هو يفهموا style ك في كل site حاسيلو. يا اخي finalement قلت بربي خلينا نشريها نشوف شنيا ذي حسيتوني عروسه في السابع، حسيتوني باش نطهر لولدي، حسيتوني نعرفش شنو ما هذا يا هذا. الحقيقة ما عجبتنيش. تتسكر بالسلسله، اما وحد باش نسكرها. تجي في خطبه يظهر لي peut-être، انا تخطبت a long time ago. باش نعمل بيها زي يعني في خطبة مهجة باش نبدا ننافس فيها، I'm gonna steal her thunder، يعني نعطيها المهجة تخطب بيها. كيفاه يعني روبة زي ما فهمتيش فيها كل bustier ولا كيفاش هكايا، sinon الظهر كله عريان ولابسه تحتها caleçon الشهير. فيها fente على الجناب، هاكم تشوفوا الجناب الاخر يظل ما فيهش. وين الجناب الاخر؟ الجناب الاخر ما فيهش، فيه fente من جهة واحدة بركه. هاو اقترحوا عليك كيفاش تنجم تلبس روبه كيما هكايا وما تبانش باش تطهر ولدك في ليلة 27، ما تبانش لي انت عندك خطبه وهاربه من الخطبة نتاعك، ما تبانش انت عروسه في السابعه. نقصتني النقشه، عرفتوا كالنقشه كاللي تبدا يد كاملة هكا. Donc voilà يا جماعه، كانت هذا الفيديو نتاع اليوم، j'espère انها عجبتكم. انا عجبوني برشا حاجات من اللي وريتهم لكم، vraiment يعني coup de cœur، à part هكا الروبه البيضاء تاع السابع. نقول لكم نتلاقاو في تونس ان شاء الله، نتلاقاو في تونس على خير. من هنا لك الوقت انا نقول لكم bye bye، بسلامه.